شوف، نمد لصاحبي هضره تاع الميدان direct. كي تكون في حانوت والله عندك حاجة تبيع فيها، انا مركز لك على الحانوت. انا الحانوت ادالي وقت كبير من حياتي، درست العملية تاع البيع والشراء، على بالك ديك دراسة بعد، ورقة وستيلو، على بالك وقت نحلل. شوف صديقي، لكان دخلوا لك 10 عباد في النهار يسموك تبيع مع سبعة ثمانية، الناس اللي نيتها الشراء. ماشي يدخلوك 10 ناويين يشتريو وتبيع مع زوج وتقول التجارة ما كانش. هضرة قليلة، راهي معاملة و étape par étape. يدخل لك أي إنسان لأي حانوت، لأي حاجة تبيع فيها، أول حاجة الابتسامة. تقول لي هذه حاجة سهلة، ما كان والو الأيامات الأولين، بصح الناس اللي مطولة في الحانوت تعرف، على بالك يولي أصلا فكرة ينوض الصباح رايح الحانوت راسه من داخل ملبز. انت كي تفكروا في الابتسامة فكرتوا في حاجة قديمة وليه وقت مش يستعمل فيها، خلاص ما قدرش مسكين. وهم فاهميني مالي العون راني نقول. اول حاجة كاين حاجز نفسي بين زوج اشخاص اول مرة يشوفوا بعضهم والله يعرفوا بعضهم من قبل، لازم واحد فيهم يكسروا بابتسامة باش الانسان الاخر نفسيته تفتح، يكسر ثاني. وباقي ساعات يدخل لك واحد صامت مكشر، راك غير تتبسم له واحد واحد يعاود يبدل الابتسامة. هذه طريقه نفسية، حاجز نفسي ذاك. تروح انت اللي تحاب تدي الفايدة، انت اللي تبدا به، الاولوية لك انك تكسب. هذه سهلة فوتنا منها. كي يجيك ويسقسيك على حاجة ما تجبدلوش ولا ما تهدرلوش على اكثر من ثلاث انواع، ولا عادوا عندك مثلا ثلاث انواع فما فوق ما تذكرلوش غير زوج ولا واحد، ولا اذكر له ثلاثة، لا فوقها لا تحتها. ولا عندك زوج حوايج قول له زوج حوايج، ولا عندك حاجة واحدة قول له حاجة واحدة. وكي تبدالو في ال prix ات ابدالو بارخص prix. مثلا يجيك هو يقول لك، نقولوا مثلا بكرينا في التليفونات، يجيك يقول لك chargeur d'origine، chargeur d'origine direct مثلا تروح له تاع 150 ولا تاع 100 ولا تاع 200 ولا لا. هو قال لك d'origine، هي لا لا، هو حتى يقول لك d'origine وانت تقول له عندي ب 20، ب 100، ب 200. فهمت الفكرة وين هي؟ ابدالو لا بغى ما سقساش هو على الرخيصة ابدالو انت بالرخيصه. وكاينه ناس على بالك اصلا ثاني تحشم تراعي لها انت، يجي في وسط الغاشي مثلا يقول لك كاين chargeur ولا ما يقول لك لا d'origine لا لا مذرح، انت direct تهرب له مثلا لل d'origine كي فيه الفايدة. انت تقول له كاين هذا ب 100، هو يقول لك لا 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 ويخرج. علاه؟ هو كانت نيته يدي الحاجة الرخيصة وانت احرجته في وسط الناس. والثاني اللي يجيك يسقسيك direct على ال d'origine وتبدا له بالرخيصه وتجي طالع له، هذاك قادر كي تقول له عندي غير تاع 100 يقول لك هذا يغلي. علاه؟ السومه الاولى يتشوكي، اللي بغا هو ما يعرفش السوق طول قداه يديروا. علاه؟ بديت له بالحاجة direct الغالي. بصح كي تبدا له ب 20 عطيته ايحاء باللي عندك كلش من الرخيص واطلع، اختار براحتك صديقي. وماشي كي قلت لي انا d'origine زعما لزيتك في الخانة تاع ال d'origine وتروح وتهرب. لا لا، حتى وقلت لي d'origine انا نقول لك كاين ب 20، كاين ب 100، كاين ب 200. يعني حتى وقعت في احراج ولا ما كنتش فاهم قد قد تشري خويا من عندي وتروح على روح، تلقاها زينة تلقاها زينه. هادو طرق صديقي طبقهم يوميا وحطهم مليح في راسك. ابتسم ومد ثلاث عروض برك وابدا بارخص عرض. الهضرة قليله تعرف تولي ترحي، تبقى لك حاجة واحدة برك زيد طبقها صديقي في الطريق. وحاسب البحر اخوك من بعد في نهار واحد تاع بيع برك ارجع لي غدوه في تعليق قول لي اني طبقتها اليوم. وقول لي كي يقول الواحد مثلا تقول له هذه الحاجة تدير مثلا مليون، اي انسان في العالم، اي انسان في الدنيا، على باله باللي affaire ما على بالوش، يعرف ما يعرفش، راح يقول لك لا هذا غالية. الناس كل تقاشر مني انا انت اي واحد يسبق لك بها، لا بغى في حاجة ما على بالوش même pas سومتها وش هي، يقول لك هو يسقسيك بعد قداه دير وانت تقول له، يقول لك غالية. هذه راه مش بها شغل يديرها لك بالذمه ولا يبروفوكي فيك ولا لا لا صديقي، غريزة فينا ماشية كيما هكا صديقي. انت واش لازم تدير معها؟ علم النفس وش يقول لك، ماشي هضرتي انا ولا حضره العلماء وكلش. يقول لك اخويا ما تروحش en face ليه تولي ضد ليه، تولي في شراره بيناتكم، تتصادموا، تعود بيناتكم مناقره كشغل شكون اللي رايه صحيح، ولا هذاك هو حاب يبروفوكيك تحب تخلفها، ولا باختلاف كشغل المشاعر اللي تجيك في ذاك الوقت. قول له ايه عندك الحق، لا بغى على بالك باللي راهو غلط وما يعرفش وخطيه وانت مقلق ومهرود في راسك، ولكن قول له ايه صديقي عندك الحق، ولكن الولكن هذيك عاود قول صاحبي وش حبيت بصح، بدل ما كنت مقابله بيناتكم صدام ولا قدامك ومتفقين على راي واحد وتحوسوا تخرجوا بنتيجة. سما في الدنيا هذه مش لازم دائما 1 + 1 = 2، ساعات دير 1 في 2 = 2. حافظ على النتيجة بصح بدل الطريقة. اي انسان يقول لك حاجتك غالية، دار، سلعه، حاجة يا ولا بغى قارو، قول له ايه عندك الحق هي الاولى، ولكن اعطي اسباب اخرين. الدنيا تشوف فيها فاغلات، الحالة ولات ما تعجبش، السلعة ما نلقاها، وهاي هكا هاي هكا. انتيا والجواب تاعك. اللي مش مدير متابعه يدير لي متابعه. Commentaire دعم الخوك و j'aime و partage الفيديو. تحية.